هاي عاشر سيارة سبويس وين؟ نزلت بن عارض، وين رايحة ما ندري. ظهرت السبويس طبعا، تطلع من البيت تلقى ذابين سبويس، تطب للبيت سبويس ببابكم، تطلع تدربونه سبويس فيها، وين ما تروح اليوم سبويس، خصوصا هذا الاسبوع. قلنا ارفع عليك اربع دعاوي، الدعوة الاولى لان هو يقول السبويس، الدعوة الثانية باسم الحزب مالته، الدعوة الثالثة باسم التكتل، والدعوة الرابعة باسم رئيس الكتلة، لان انا مسيتهم يقول السبويس. أنا أقول أعضاء مجلس محافظة والمحافظين والنواب والمرشحين والكتل السياسية وين كانت عن السبويس؟ 2015 ما مطرت، 16 ما مطرت، 17 ما مطرت. خلي العالم يستفاد. عيب، لا أنا أقول إلى سياسيو الحشد السبويسي، والله أنت قيمتك ما تساوي حصوة، والله الحصوة أشرف منك. طيب. والله نصيحة لكل مواطن شريف يشوف هذا المشهد، انه المرشح اللي ينطيك هسه سبويس واللي ينطيك بطانية واللي ينطيك رصيد واللي ينطيك وينطيك، هذا حرامي. راح تقول شلون حرامي؟ لان هذا يريد يعوض اللي ينطاه.